تحية الإسلام سلام. مشاهدينا الكرام، مساء الخير عليكم، مرحبا بكم معنا في حصة خيارات بلادي. حصة خيارات بلادي راهي متواجدة في مدينة الجسور المعلقة. راهم متواجدين معنا مهندسين دولة في الفلاحة باش يمدوا نصائح وإرشادات للفلاحين على الحبوب الجافة. ابقوا معنا بعد هذا الفاصل. نظم الملتقى الوطني في محاصيل الحبوب من طرف مجمع سانجانتا في ولاية قسنطينة، حيث ضم الكثير من الفلاحين من مختلف الولايات وكذا إطارات في الهندسة الفلاحية وغيرها من المجالات. كما انضم العديد من الأجانب لهذا الملتقى لمشاركة آرائهم وانشغالاتهم مع الفلاحين الجزائريين للعمل على تقوية المحصول الزراعي وتحقيق الربح الأكبر في زراعة الحبوب. تم في هذا المعرض تقديم العديد من التوعيات والإرشادات الفلاحية، وكل هذا تزامنا مع انطلاق موسم البذرة. المرة هذه نظمنا ملتقى وطني اللي يلم 48 ولاية من الجزائر باش نقترحوا عليهم مشروع. المشروع تاعنا يتمثل في مشروع تنموي اللي يسمح للمزارع انه ينمي الانتاجية تاعو. علاه اهتمينا بالموضوع هذا تاع الانتاجية؟ هذا راجع لانه اليوم المزارع تاعنا من جانب ولا لقى نفسه بغض النظر انه عن التكلفه اللي زادت، لقى نفسه انه ماهوش قاعد ينجح في العمليه الزراعيه اللي راه يقوم بها، وبالتالي في الانتاجيه. ومن جانب اخر احنا كمواطنين يعني كجزائريين لقينا نفسنا انه تكلفه الاستيراد تاع المحصول هذا اللي هو القمح قاعده تزيد. من بين المشاريع التنمويه اللي عندها هي تطوير الانتاجيه عند المزارعين، واختارت محصول القمح في الجزائر لانه من بين المحاصيل المهمه عندنا، ومن بين التكلفات الكبيره اللي عندنا اليوم في فاتوره الاستيراد اللي نقوموا بها. فاخترت انها تطور مشروع اللي يكون عنده علاقه بالانتاجيه. عن طريق ماذا؟ عن طريق تطوير وتحسيس المزارعين في الطرق الزراعيه الصحيحه للحصول على إنتاجية مقبولة اللي يكون فيها مدخول عادل بالنسبة للمزارع، وكذلك ارتفاع محسوس بالنسبة للجزائر. دونك مع الفلاحين في الورك شوب اللي درناه في قسنطينه، حكينا على واحد لا بارتي اللي هي بذور القمح. بذور القمح يعني عرضنا الفلاحين وعرضنا عليهم بعض الأسئلة اللي كانوا في شكل بوستر، ويعطونا يعني ليدي تاعهم يعني ولا لي تكنيك كي سون اون تران دو ابليكي سور لو تيران ولا في الحقل تاعهم، وشنو هي النظرة تاعهم على البذور اللي راهم يستعملوها في العشر سنوات الأخيرة أو أكثر، يعني يمدوا الفيدباك تاعهم على البذور هذه. والحاجه الثانيه اللي طلبنا منهم، طرح عليهم بذور جدد، وشنو هو المتطلبات نتاعهم بارابور الخصائص البذور هذه جديده اللي ممكن تكون، واش راهم يحوسوا فيها. اسكو يحوسوا فيها الروندمون، اسكو راهم يحوسوا فيها لا بريكوسيتي يعني التبكير في الانتاج، اسكو راهم يحوسوا فيها الوزن سكون ابل لو بوا سبيسيفيك،
والى اخره، يعني من خصائص اللي يكونوا يحوسوا عليها. هذا كل حوصله هذا الورك شوب لابارتي ولا النقطه هذه تاع البذور تكون ان شاء الله نطرحوها على المختصين تاع الشركه لكي يطرحوا لنا يعني ولا يشوفوا لنا ولا يحوسوا لنا يديروا دي ريشيرش، نعرضوا عليهم لي بوزوان تاع لاغريكولتور تاعنا الجزائري، ويديروا لنا اون سيليكسيون تاع البذور اللي نقدروا نطرحوها في الجزائر، وبيان سور مع المعاهد الجزائريه، يعني مش سيجان تاعها تخدم وحدها، مع المعاهد الجزائريه التقنيه، وان شاء الله تكون اون سيليكسيون تاع بذور اللي الفا ساتيسفير لي بوزوان تاع لاغريكولتور الجزائري. هذه الورشه اللي الموضوع ديالها يدور حول اشكاليه انتاج الحبوب في الجزائر. الفكره تاع هذه الورشه جات من منطلق تحليل الوضعيه الحاليه اللي راهو يعيشها المزارع الجزائري، بحيث انه في السنوات الاخيره اصبح المردود اللي راهو يحقق للمزارع الجزائري ما بقاش يحقق له الربحيه اللي راهو ينتظر فيها، وهذا بسبب عده عوامل. يمكن تكون راجعه للعوامل المناخيه، يمكن تكون راجعه لعوامل الغلاء او الغلاء في مثلا تكاليف الانتاج، يمكن ايضا تكون راجعه لعدم اعتماد التقنيات الزراعيه الصحيحه. اذا نحن حبينا نطبقوا نفس الانيشيتيف هذه في الجزائر، لكن نطبقوها على الظروف الجزائريه، نطبقوها على لي كونديسيون تاع لا سيرياليكولتور الجيريان، لي كونديسيون اللي راهم يعيشهم الفلاح الجزائري. اذا هذه لوفر واش جابت للفلاح الجزائري؟ راح تجيب له ان شاء الله اون اوفر انتغري، يعني راح تضم له مجموعه من الحلول. هذه الحلول راح تضم كامل العوامل اللي يدخلوا في انتاج الحبوب في الجزائر. نبداوها مثلا من البذور، نروحوا للمسار التقني الصحيح، نروحوا لخدمه الارض، نروحوا لوقايه المحصول من الامراض والافات اللي تقدر تنقص في المردود بصفه كبيره، التسميد العقلاني والتسميد الصحيح تاع الحبوب. دونك هذه بصفه عامه محور تاع الورشه تاعنا تاع اليوم. والاختيار تاع مدينه قسنطينه هو لانه هذه الولايه راهي رائده في انتاج الحبوب في الجزائر، بحيث انها في السنوات الاخيره ولات تعطي مثال في اتباع المسار التقني الصحيح، مثال في تحقيق مردود عالي بالنسبه لانتاج الحبوب في الجزائر. دونك هذا هو مجملا السبب تاع الوجود تاعنا اليوم في مدينه قسنطينه. جينا اليوم هنا باش نشاركوا في هذا الملتقى اللي هو ملتقى تقني محض، وفي نفس الوقت رانا نلقاو فوائد كبيره. راح نحتك بالدكاتره في الفلاحه وفي المعاهد ومهندسين كذلك، ونشوفوا باش ندوا منهم خبرات يعني وتكنولوجيا يعني في الفلاحه وتطور، باش الفلاح به المهني على الاقل راح ينمي روحه بهذا الافكار اللي دخلت جديده. هي كل عام تجي افكار جديده، ولكن العالم قاع يواكب يعني المسار التقني في الفلاحه في هذه الامور. ولو كاين اللي يشوفه ولا المرض القمح يمرض واللي ننسقوه نداويوه، نديروا له الانجري في البدايه مع الحرث، نزيدوا له لوري، والتعب تاعو الكبير هو كاع الساقيه كي نسقوه، خاطر نسقوه بلاسبيرسيون ماشي بالكوت اكوت. الدوله الجزائريه نقولوها صراحه، احنا ماناش من الفلاحين اللي ينتقد برك، احنا نهضروا الواقع، والواقع يظهر للناس الكل. الدوله الحمد لله دعمت الفلاح، كاينه مكننه ما شاء الله، كاين يعني امور اللي الدوله دعمتها يكثر خيرها باش نخرج من التقليدي الى الامور يعني المتطوره اللي راها تناسب العصر هذا الوقت.
avec un très grand plaisir que je suis parmi notre équipe et tous les paysans de l'Algérie aujourd'hui pour cette journée très importante pour nous et je pense aussi pour l'activité céréalière en Algérie. Donc on va lancer l'initiative céréales. L'initiative céréales a un objectif d'augmenter la productivité. La productivité, c'est très important, surtout dans les temps qui courent, avec une météo qui est le moins en moins prévisible. On attend toujours la pluie et elle n'arrive pas toujours. Ça veut dire qu'ensemble, avec les agriculteurs, avec les experts de la filière, on va trouver des solutions permettant d'améliorer la productivité, ça veut dire d'assurer les récoltes même pendant des périodes difficiles. On a une expérience avec cette initiative parce qu'on a déjà démarré cette initiative en Italie, au Mexique, au Canada et en Argentine, avec des résultats très encourageants. Nous sommes persuadés qu'ensemble, nous arrivons à augmenter la productivité pour le blé de 30% sur une axe de 3 ans. Ça va être un travail d'équipe avec les paysans, avec la filière pour améliorer la gestion des cultures. Et nous sommes persuadés que dans 3 ans, nous serons tout contents et c'est une contribution pour la filière, pour l'économie locale. قسنطينة معروفة ومشهورة في الحبوب، عندها فلاحين ثقنيين كثير طلعوا المردود تاعهم وطلعوا الأمويان تاع الجزائر في إنتاج الحبوب. واليوم في اللقاء هذا عندنا أحباب من قسنطينة من لا ريجيون كامل. ان شاء الله هما يعاونوا في الفلاحين من الجهات اخرى من الجزائر، يعاونوهم باش يزيدوا يطلعوا هما اوسي من كل اماكن من الجزائر يزيدوا يطلعوا المردود نتاعهم ان شاء الله. نصيحة يخدموا بالإتينيرير تكنيك. ما كاش الزهر في الفلاحة وما كاش الزهر في الحبوب، كاين خدمة. اليوم نتكلم على تحسين النبات فيما يخص الحبوب. فالأصناف المحصنة اللي تحصل عليها المعاهد البحث في الجزائر هي متعددة والاستجابة نتاعها مرتبطة بكل منطقة. كل منطقة عندها الأصناف الخاصة بها. مثلا مناطق ميلا وقالما الخروب ما عندهاش نفس الأصناف والاستجابة لنفس الأصناف كما المناطق مثلا تاع الهضاب العليا سطيف تيرت. ولهذا نقترح المزارعين يختاروا الصنف حسب المنطقة نتاعو القدرات تمام، حتى لو كان يعرف حسب القدرات تاع القطعة. من كل قطع داخل المزرعة ماهيش كلها كيف. كاين قطع اللي تتحافظ بالرطوبة، كاين قطع اللي عندها المادة العضوية نتاعها كبيرة، وبالتالي هذه القطع ممكن تثمن أصناف اللي عندها القدرة المرتفعة تاع المردود. كاين قطع اللي هي ضعيفة فيها كثرة الحجر والله ماهيش عامقة كثير، هذه تستاهل أصناف اللي ذات القدرة المردودية نتاعها ما تكونش عالية ولكن تقاوم نقص الماء وتقاوم الحرارة المرتفعة. ننصح إخواني الفلاحين فيما يخص الحبوب خاصة القمح القاسي ولا القمح الطاري ولا الشعير، عندنا الاختيار يتقربوا من المصالح التقنية المتخصصة في هذا الميدان اللي هما يقترحوا عليهم الأصناف التي تلائم المنطقة نتاعها. وفي نفس الوقت ما يعولوش غير على النصائح هذه، يلزم الفلاح في حد ذاته يكون عنده فكرة على واش هو الصنف اللي يحوس عليه، يا ترى يحوس على التبن والحب أم يحوس على الحب برك والتبن ما يحتاجوش، منها عنده الأعلاف في منطقة أخرى. دونك الأصناف اللي تنتج حب وتبن زي، والأصناف اللي تجيب غير الحب برك أيضا زي آخر. فيما يخص المنطقة هذا نتاع الأصناف، كاين في مناطق اللي هي تقاوم الإجهادات. هذه الأصناف المردود تاعها يكون مرتفع نوعا ما في العوامل اللي ممطرة والعوامل اللي تكون فيها درجة الحرارة، ولكن العامل في نفس المنطقة إذا كان عاد ممطر هذا الأصناف المردود تاعها يكون أقل من الأصناف اللي هي عندها قدرة واللي تستجاب لخصوبة المنطقة.
في اصناف اخرى العكس تاع هذه الاصناف، هي اصناف اذا كان العام عاد او غير ممطر، درجة الحرارة مرتفعة، في إجازات حرارية ونقص الماء، هذه الأصناف ما تمدش مردود كبير. ولكن إذا كان عدد العام ممطر، درجة الحرارة منخفضة نوعا ما معتدلة، الإنتاج تاعهم يكون وافر، وبالتالي الفلاح يكون عنده هذه الفكرة تاع الاختيار تاع الأصناف حسب المنطقة نتاعو، حسب القطعة نتاعو، وحسب الهدف تاع المردود، الهدف للمردود نتاعو اللي يختار. Je m'appelle Bentounes Mohamed Reda, je viens de la wilaya de Bouira, je suis agriculteur depuis 7 ans. J'étais à Paris avant et je suis venu vivre en Algérie pour travailler les terres à la famille. Donc voilà, j'ai une petite expérience في الفلاحة. Je suis جيت اليوم هنايا باش نشوف يعني ندير نصائح ونكون en concertation مع فلاحين في كل القطر الجزائري باش تكون عندنا فكرة مجملة على كيف نقدروا نخدموا يعني الفلاحة تاعنا مع الصعوبات اللي عندنا، صعوبات يعني من جانب الطقس، الصعوبات اللي عندنا من جانب الإدارة، من جانب المواد اللي عندنا. دونك الورك شوب هذا اللي راه الى ايتي بروبوزي اليوم ان شاء الله تكون يعني فيها منفعه علينا، باسكو ما لي زينيسياتيف كيما هذوما ما كاش بزاف. دونك هنايا باش نهضروا ونتحاوروا بعضنا ونلقاو دي سوليوشن على نوتامون باغ اكزومبل لا كيسيون تاع الكليما. لو كليما العام اللي فات كان ان كليما ديفيسيل اي سيت اني سي انكور بير، يعني لي كونديسيون كليماتيك راهم ما الحاله ما يستقم، راهي الحاله راهي تزيد. دونك لازم نشوفوا كيف نواجهوا المشاكل هذه تاع الطقس بارابول لا ناتور جينيتيك تاع لا سيمونس، بارابول لا بروتيكسيون فونجيك، يعني بارابول او كونساي كون بو نوز ابورتي ان شاء الله. دونك نحاولوا ان شاء الله نلقاو حلول للصعوبات اللي رانا نتلاقاوها من كل جوانب. الفرق اللي كاين بين المردود لو روندمون اللي كان بين 2016 و 2017، 2017 il est pire que 2016. 2016 était plus intéressant, d'une différence نقول بالك de 30 à 40%. يعني il y a une déclinaison بين la production تاع 2016 au 2017. هذا c'est lié au climat، يعني la difficulté hydrique، la pluviométrie، يعني الاحوال الجويه ما كانتش في الصالح الفلاح العام هذا، وان شاء الله العام الجاي يكون فيها خير ان شاء الله. نلقاو عده مشاكل، يعني ماشي مشكل واحد، والمشاكل هذو ما نقدرش on peut pas les résumer هكذا يعني رابيدمون، ولكن كاين مشاكل مع لا سيمونس اللي رانا نجيبو فيها ما راهيش في المستوى، ما عندناش توجيهات من جانب يعني المصالح الاداريه ولي ديفير مصالح باش يوجهونا شغل الخدمه كيف لازم تكون، خاصه بارابول الصعوبات اللي عندنا من جانب الطقس، يعني كيف لازم نخدموا، كيف لازم نواجهوا هذو المشاكل هذو. الامكانيات يعني من جانب مثلا الاحوال الجويه ما عندناش معلومات، يعني من لي زونتين تاع الاحوال الجويه. عندنا مشاكل من جانب الاداره، كي نحوسوا نطلعوا الدوسي تاعنا كفلاحين، كي نحوسوا نطلعوا الدوسي تاعنا كاين دي رالونتيسمون ادمينستراتيف، يعني صعوبات يعني لي انوتيل، تروح تخلص في البنكه والبنكه ما كاش، ومن بعد تروح الدوسي تاعك راه مازال ما عقبش الدوسي تاعك وانت الخدمه راهي تستنى فيك. هذا كاين الحوايج اللي اون برانسيب تكون سهله للفلاح من جانب الاداره،
ودونك عندنا ثاني من جانب النصائح تاع واش نشرو. الفلاح كي يحب يشري دواء تاع الحشيش ولا دواء تاع لا بروتيكسيون تاع الفونجيك يعني الفطريات وكلش، ما نلقاوش يعني نصائح، ما على بالناش شكون اللي يجي ينصحنا ولا شكون اللي يجي يوجهنا. دونك يعني هادو يعني بضع يعني ابوبري ان اكزومبلير على لي بروبليم يكونوا عندنا احنا كفلاحين. كان معكم مصطفى تدريس في حصة خيالات بلادي. هكذا ما بقى لي نقول لكم بقاو على خير، نتلاقاو في عدد آخر بحول الله. سلام.